بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Me voilà revenu اليوم avec un gâteau à la poire. Voilà, راهو طايب مليح. Il est bon. Les poires sont de saison. On profite باش نديرو دي gâteaux بهم ما ناكلوهمش برك هكداك. ما عليكم الا تتبعوا لا فيديو pour savoir comment que j'ai réalisé ce gâteau. كما نقول لكم toujours ماهيش c'est pas un ordre mais c'est un plaisir et je vous remercie. Voilà, ولينا مع بعضنا باش نعطيكم les ingrédients ainsi que les mesures. نبداو على بركة الله. نحتاجو pour le gâteau هذا au poire bien sûr les poires ولا تقدروا ديروه بال لا بوم ولا بالاخر مشماش كيعود اون سيرو خوخ ولا مشماش كيعود اون سيرو. نحتاجو 200 غرام تاع فرينه جانا كاس ونص هكذا. نمد لكم لي ميزور بلا بالانس وهكا اللي ما عندوش لا بالانس. قلنا 200 غرام دو فارين جانا كاس ونص. نحتاجو 3 حبات بيضه ما جبتهمش دوك نروح نجيبهم. لا بودغ داموند ولا كاوكاو نحتاجو 100 غرام. هاو جاني انا درت كاوكاو ما عنديش اللوز راح ندير الكاوكاو. 100 غرام جاني كاس. السكر 150 غرام جاني بعد بريسك ناقص ان دوا سكر. 150 غرام ناقص ان دوا. 140 مليلتر 140 مليلتر حليب جاني تاني كاس ناقص ان دوا. وعندي 90 مليلتر تاع الزيت. حبيت نقيسه لكم نعطيكم 90 مليلتر قداه يجيكم حطيته اكسبري في هاد لو بو تاع الياغورت. هادو 90 مليلتر جاوني هك. عندي ان باكي دو لوفور. عندي شويه قرفه شويه ملح حطيته هنايا مع السكر. حطيت ان باكي دو فاني ولا لا فاني اللي عندكم حطوا لا فاني اللي عندكم. قلنا دوك نروح نجيب لي 3 زو. فوالا ها عندنا 3 حبات تاع البيض. درك نبداو على بركه الله. نحكم انا لي بواغ لا كان عادو كبار ديروا زوج لا كان عادو صغار ديروا 3 قد ما يحكم لكم لو مول نتاعكم. درك انا نقشر هادو وننظفهم بلوطو نقطعهم وندير لو مول نديرلو لا فارين لو بور لا فارين. نشعل لو فور ونرجع معكم ان شاء الله. فوالا درك واش نحكمو نديرو هادوك لي هكا صغيره نحكمو نقطعوها اون بوتي مورسو. نديروها لي بتي مورسو هكا دي بوتي مورسو. هادو enfin نقسموها اون دو بارتي. نص نقصوه هكا دي بتي دي ونص نديروه دو فيل لاميل. فوالا نحطوهم هكا اون فيل لاميل. قلناو هادو هكا اون بوتي مورسو. نكمل انا ومن بعد نديرو لهم 10 قرص باش ما يسوكسيد با ما يخسروناش وما يكحالوش. نحكمو هادوك لا لوفور ولا لي تروك سيك هكا نحطوهم مع بعضهم اون لي تاميز انصومبل. لا لوفور الملح ولا كانيل قرفه نخلطوهم مع لا فارين. فوالا نحطوهم دو كوتي. فوالا درك نجيبو البيض نتاعنا كل وحده نحلوها وحدها. جامي تحطوا البيض على بعضها بحراره المطبخ بيان سور لا تمبيراتور امبيونت. نحلو كل حبه تاع بيض وحدها اون سي جامي تكون وحده خاسره تخسر لنا المجموعه. دونك كل حبه تاع بيض نحلوها وحدها ونفرغوها في لو سالادي. بعد ما كنا غسلناهم سي نورمال. فوالا دركا واش نديرو نحكمو نطلعو الحبات نتاع البيض تاعنا مع لا ميزور تاع السكر وفيها لا فاني. طلعهم بالباتور باش ما نديرش عليكم الحس ونرجع. فوالا بعد ما طلعنا البيض مع السكر دركا نزيدو الزيت ونطلعوه
من بعد ابخي ما نطلعوا الزيت نحطوا الحليب. الكاوكاو بيان سور ولا اللوز خلطوه مع لا فارين اوسي. فوالا دركا ولينا باش نحطوا هذوك لي زانغريديون الشايحين مع بعضهم. نحطوا شويه كنكملوا لا بارتي اللي قعدت. دخلوهم مليح. فوالا بعد ما دخلنا مليح الاخر لي زانغريديون مع بعضهم درك نحطوا هذوك لي كوب نتاع نزاج. فوالا نحطوهم للداخل. درك نجيبوا لو مول نفرغوا فيه لو ميلونج هذا. فوالا دركا نجيبو هادوك لي مورسو دو بوار ولا دو بوم اللي عندكم حطوهم هكا. حطوهم تو لو طور. ديروا بهم تو لو طور. بيان سور بعد ما كملتو لو بورتور حطوه في النص الثاني. فوالا هادوك الصغيرين حطوهم في النص. فوالا بور فير اون روزاز. هكا ما تخليوش مليح لي غاتو ولا بواغ. فوالا دركا لو فور كيما قلنا راهو شاعل على 180 دوغري. شعلتو يا ان كار دور. نحطو لو غاتو تاعنا في لو فور يطيب 25 حتى ل 30 مين. المهم حطوا ان كوتو ولا ان بيك ولا هكذا كي يخرج شايح سافو الغاتو تاعكم راهو طايب. فوالا لو غاتو تاعنا راهو طايب. دركا نحطوا له شويه كونفيتور اللي عندكم pour la brillance باش يبقى هكا يبغي. فوالا راهو طايب مليح. دركا نحطوا له شويه كونفيتور من الفوق. تحبوا تحطوا له من لا كونفيتور زيدوا تحطوا له كاوكاو ولا لوز ولا اللي خدمتيو بها لانتيريور. ديروا تو لو طور سينو نخليوه كيما راه. فوالا نوتر غاتو راهو طايب. جلي درتو بلا كونفيتور شويه هكا pour la brillance. حطيتو شويه كاوكاو برك جيست au milieu juste pour la décoration. On va couper un bout. هاوديك il est tendre. On va découper un bout باش نشوفوه مع بعضنا. Voilà, j'ai découpé un bout منو. هاوديك هنا. Il est bien cuit. Il est bon. J'ai goûté un petit peu. Il est encore chaud, بصح il est bon. نتمنى لكم شهية طيبة. مع السلامة إلى الملتقى إن شاء الله.